بس هيك. اللهم صل على محمد وال محمد. على محمد وال محمد. وبخيل لا ما نصلي على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد. تجي الظهر شو يصير؟ جاي نبيع بيها خير من الله، وجاي الناس تشوف خير من الله، بس شنو مرات ما نلحق، فشو نسوي؟ نجيب كمياتها كاملة، فمن نجيب كمياتها نصور لكم اياها، هذا اثنين وياها اثنين وجوه، وياها اثنين وجوه مال بخاطر، شرناها على الشربايه مشت، واحنا اليوم جبنا الوانها كاملة، بيها جميع الالوان، الوردي، الرصاصي، الرصاصي طوف، العسلي وما ادراك ما العسلي، العسلي يجنن يجنن، الابيض هذا النازك، عندك الشكليتي، عندك الوردي، عندك الازبري، عندك التركوازي، صلوات على محمد، عندك الزيتوني، عندك هذا اللون الوردي وسخ، عندك الزيتوني، وشني كمية خير من الله. على محمد وآل محمد. شوف الالوان حجي، وتجيك بجنطه وشي ترتيب 18، وتجيك بجنطه مرتبه، جنطه بس ب 18 وقطعه الوحدة ب 18، وتوصيل عند كافة محافظات العراق.